السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مي خليل، يا رب دايما تكونوا في أسعد حال. الوصفة النهاردة خفيفة جدا، هنعمل نوع من أنواع السلطات. الحقيقة أنا بحبه جدا، هي حاجة كده للناس اللي بتحب الحاجة sweet and sour. هتحب نوع السلطة دي جدا جدا جدا. تعالوا مع بعض نشوف الطريقة والمقادير. المكونات هنا عندي معلقة صغيرة من المستردة، وكمان معلقة كبيرة من خل العنب الأحمر، ومعلقة كبيرة من دبس الرمان، ومعلقة كبيرة من عسل النحل، وزيت الزيتون حوالي معلقتين بيدي طعم حلو قوي. هنقلب كل الحاجات دي مع بعض، زيت الزيتون مع عسل النحل مع دبس الرمان وخل العنب الأحمر والمستردة. بجد أداء عالي جدا، هنقلبه كويس. مش هنحتاج لا نحط لا ملح ولا أي حاجة خالص، احنا هنخليها الهيكس الحلو ده. هنقلب كويس، وبعد كده هنضيف عندي خس متقطع بالشكل ده ورمان. ومحدش يستغرب، الرمان هنا يا جماعة أداء تاني بجد في الوصفة. وكمان الطماطم هنقطعها بالشكل ده، يعني يبقى حجمها وسط، ولا هي صغيرة قوي ولا كبيرة، في المتوسط. وخوخ بجد محدش يستغرب، محدش يقولي ايه العك اللي انت حاطاه ده ابدا والله. بجد اكلتها عند واحده صاحبتي وعجبتني جدا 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 جدا، فقلت لازم اقول لكم على الطريقه دي، بجد كانت عجباني قوي. هنقلب كل ده كويس جدا. عايزه اقول لكم على حاجه، اول ما هنحط كل ده على بعضه لازم نقدمها على طول. لو لسه قدامنا ضيوف او مش هناكلها دلوقتي، يبقى نجهز كل حاجه وتك تك تك عند الاكل على طول. هنحطها في طبق التقديم بالشكل ده. وبعد كده قبل ما نقدمها، لو حابة تحطي لوز مجروش برضو بيدي طعم حلو قوي. عين جمل، انا الصراحة حطيت عندي هنا عين جمل، كان طعمه حلو جدا. وخلاص، وصفة سريعة وبسيطة، وكمان طعم السلطة فيها هيعجب الناس اللي بتحب الحاجة اللي هي تبقى sweet and sour كده. انت بتاكل حاجة يعني انت مش فاهم هي حادقه ولا حلوه ولا ايه، بس هي طعمها حلو. خاصه إن لو انت بتحبي الاكل الصيني او الحاجات دي، بجد هتعجبك الوصفه دي جدا. انا بشكر صاحبتي اللي اكلتهاني بجد، لاني انا بصراحه يعني كل يوم بقيت اعملها عندي في البيت. خلاص هنقدمها، واستنى ان شاء الله ان انتوا هتجربوها وتقولوا لي ايه رايكم. ولو عجبتك الوصفه يا ريت تعملي لايك وشير، ولو انت جديده يا ريت تشتركي وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. واشوفكم في وصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.